كانت رح تصير مجزرة اليوم. نحن لحالنا وأخيرا خلصنا من العالم. بتعرفي أنا كتير اشتقت لك. شوكات، أنا مبسوطة كتير اليوم. وأنا كمان. كتير انزعجت منك، بس بعدين انبسطت لأنك حليت هالمشكلة. الفضل إلك لأنك ما تركتيني وضليتي واقفة معي. أنت بنت أصل. شو رأيك ننسى كل شي؟ موافق. أصلا لازم ما نحكي بشي اليوم. شوكت، أنا كتير بحبك. وأنا كمان. شوكت، ليش هيك عم ترجف؟ لا أنا ما عم برجف أبدا. شوكت، شوكت، اطلع، وينك؟ هذا اللي كان ناقصني، المشاكل بتضل لاحقتني لك حتى بليلة العرس. أنا بفرجيه. شوكت، شوكت تعال، لوين رايح؟ هي ليلة عرسنا. شوكت، شوكت تعال، وينك أنت؟ شوكت فرجيني مراجلك. شوكت. شو بدك؟ أنا بفرجيك لأنك تجرأت تتحداني. نزل إيدك وحاجة تتمرجل، فهمت؟ عم بنصحك. نزل بيتك قدامك، منعني إذا فيك. استرجي قرب وشوف شو رح يصير فيك. سموني الحفار عياش، رح تشوف ليش. افتحوا الطريق، يلا بسرعة. يلا هجوم يا شباب، هجوم. خلص وقفوا، حاجة حاج، بدك ترجعوا لورا. شو بدك؟ ها؟ اهدى شوي، هات الخاتم. يلا. اسمعني شو بدي اقول لك. تعا تعا وخذ اغراضك وخلينا نحكي على رواق. عن شو بدنا نحكي؟ تعال هون، تعال هون، خده ولا تخليني اعصب عليك. يا رب. لك في ماس، في ماس. حتى المجنون بده ايانا نتفق. خلص حاجتك عند. طيب جاي اتفق معك. هي جزاته اللي ما بيسمع الكلمة. خلونا نهربوا يا شباب. شو هالرجال هدول؟ عاصم، شو هاد شغلك الجديد؟ هذا سلاح سري، كبل الكهرباء. فكرت انه لعنة جدك هي اللي طيرت الزلمة. طمني عنك، انت منيح؟ ايه منيح منيح. يلا. بترجاك تسامحنا، نحن كتير غلطنا بحقك بالفوتة على غرفة نومك، ولازم تعرف أنا ما أخذت لك الخاتم، بس أنت كمان ما قصرت. طلع، صرفنا شوية مصاري بس رح نكمل الباقي بعدين، وبتصور ما عاد رح تبكي على هالبيت. ايه صحيح، خدوا قبل ما انسى. خلص انسى البيت شوكت، كل مصيبة وفيها خير، وأكيد في سبب لهالشي. ليك بفضلك اشتغلت على الحفارة من جديد. لك مليت من شغلي، حابب ارجع للحفارة من جديد. أنا بلاقي حالي بهي الشغلة. بالله جد؟ ايه. لهالدرجة حلوة؟ وأكتر. معلش جرب؟ هي إلك أخي شوكت. بالمناسبة تسريحة شعرك كتير حلوة، عن جد لا بقى تفرقه، لا بقتلك. دخل عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، ودخل عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، وصلتينا لنص البيت وقطعت الحبل فينا. ويلي ويلي. لك شو عم تساوي؟ حبيبتي شغلة الحفر طلعت بدمنا. اجيت لهون لحتى غني لك، بحبك كتير. يلا يلا. وانا كمان بحبك. اكثر اكثر. ايوه ايوه شباب يلا. ايوه ايوه. معلم. ايوه الشباب. يلا احلى شباب. أنا بهنيك يا شوكت، أنا اختبرتك وأنت بتستحق البيت يلي تركته، تستاهله. بس بتعرف ما في قبر أبدا، أنا دفنت فيه بغلي. إيه حزير شو، لو إنه بتعرفه كنت عرفت ليش أنا كل هالقد بحبه. أصلا هذا البغل ما عذبني أبدا، ومشان هيك أنا بعزه، لهيك هو بيضل دائما معي وما بيفارقني ولا لحظة واحدة. بتمنى لك السعادة الدائمة، وإن شاء الله تكون هي جوازة العمر يا شوكت. خلص نام وحط رجليك بمي باردة وما تهتم بحدا، انبسط بحياتك وتهنى. ايه بس انتبه، حزير شو، مو مشكلة طالما ضليت تحب الطفل يلي جواتك. وهلا بدي اقول لك انه هذا كل شي عندي، سامحني. شكرا يا جدي. في شي رسالة بدك ياني وصلها؟ ايه بلا، اشتقت لأبي كتير. كيفه؟ طمني. اسمع لكان. شوكت يا ابني، أنا مبسوط منك كتير ورافع راسي فيك. دير بالك على حالك يا ابني. ارضى علينا يا جدي. كنت غاطت بالنوم وعم تبتسم كمان. شفت شي منام؟ ايه شفت منام، شفت جدي بمنامي، قال لي انه ما في قبر بالجنينة ابدا، دافن البغل تبعه هنيك. هل كان عم يختبرني؟ شوكت كأنه جدك ظريف كتير. ايه صح، كل عيلتنا هيك.